السلام عليكم l'équipe, j'espère que ça va bien. حبيت نابوردي معكم le sujet تاع السرقة تاع les Sandero ونقدم لكم يعني ربما سبب من الاسباب تاع اللي يخليهم facile باش يتسرقوا، وسبب يعني طريقه من الطرق اللي يقدروا يستعملوها السراقين باش يديو ال Sandero. هاي اللي هنا عندي ال Sandero تاعي، هاي تفتح وتغلق normal، هكذا مفتوحه، هكذا مغلوقه. نقدروا نفيريفيو هكذا، نعاود نفتحها normal، تعاود تغلق normal، صح. دوك الطريقة من الطرق اللي يقدروا يستعملوها انهم اللي يكون عنده accès لل coffre. لهنا في ال coffre تاع Sandero كاين هاد القفله الصغيرة هذه. هذه لو كان نحيوها، لو كانت تتنحى من الطوموبيل تولي ما تتغلقش. هاي ما فيها والو، نغلقها. هكذا تولي ما تغلقش. Bon، انا في الحالة تاعي نفيق لها parce que الطوموبيل فيها l'alarme وتسينيالي لي بلي الطوموبيل ها. Malgré نغلق ما تتغلقش بسبت هاد القفله الصغيره، d'accord. Donc قلت لكم هذه تقدر تكون طريقه من الطرق اللي تخلي les Sandero ساهلين في السرقه. ما على باليش كيفاش الانسان يقدر ياكسيدي la malle. Bon، ما حيش نتهموا les lavages ولا، وانما اللي يكون عنده accès لهاد القفله في la malle تاع ال Sandero وينحيها، ديروا في حسابكم انه la fermeture centralisée تاعها تولي ما تغلقش. هاي هنايا نعاود نوريكم وين جايه، d'accord. Il suffit تتنحى هادي خلاص تولي الطوموبيل ما تغلقش. وشوفوا اللي صعيبة même باش نرجعوها هكذا، c'est bon. هاي ولات لبلاصتها، نعاود نغلق. هاي هكذا تولي تتغلق. هكذا. J'espère فادتكم المعلومة هذه l'équipe. Bon، j'ai dû faire un live parce que vidéo جات طويلة بزاف. Donc السلام عليكم، بقاو على خير.